بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا الفيديو الثاني اللي هو غادي يكون بدايه ديال الدروس ان شاء الله. بالنسبه للفيديو اللي داز كان كيهضر على الاطر المرجعيه، والاطر المرجعيه كما قلنا اللي هي واحد العامل ضروري خصك تكون عارفه باش تعرف راسك فين غادي وشنو، بلا ما تضيع وقتك يعني في المعلومات بزاف وديك الشيء. شنو اللي خص الحموله اللي تكون عندك باش تجتاز الامتحان الوطني. باش ما نطولوش ندوزو مباشره، غادي نشوفوا يعني النقاط اللي غادي نطرقوا لهم في هذا الجزء الاول. غادي تكون كالتالي: غادي يكون عندنا الدرس الاول اللي هو استهلاك الماده العضويه وتدفق الطاقه. بالنسبه للحوايج اللي غادي نشوفوا في التفاعلات المسؤوله عن تحرير الطاقه الكامنه في الماده العضويه على مستوى الخليه، غادي يكون عندنا مفهوم التنفس، مفهوم التخمر، المراحل الاساسيه لانحلال الجليكوز، حصيله الطاقيه انحلال الجليكوز، بنيته وفوق بنيه الميتوكوندري، المراحل الاساسيه لحلقه كريبس او لدوره كريبس، الحصيله الطاقيه لحلقه كريبس، السلسله التنفسيه وتفسفور المؤكسيد، الحصيله الطاقيه للتنفس. هادشي اللي هضرنا عليه كامل يلا عاد غادي يعطينا الحصيله الطاقيه للتنفس، المراحل الاساسيه للتخمر، الحصيله الطاقيه للتخمر، والمردود الطاقي للتخمر والتنفس. يعني العمليه ككل على مستوى الخليه المردود الطاقي ديالها يا بالتنفس يا بالتخمر يا بهم هما بجوج. هذا هو الموضوع ديالنا اليوم، وهادشي اللي غادي نشوفه في الدرس. شنو غادي نحتاجو ستيلو وورقه ويلا. اذا دابا غادي ندوزو للدرس. كما كتشوفوا درس واحد، يعني واحد تقديم اولي. دابا غادي ندوزو نشوفوا داكشي بالتفصيل. بالنسبه للطريقه ديال الشرح اللي غادي نعتمدها، على اساس راه عندك واحد يعني سامع شي حوايج ماشي ضروري تكون عارفهم، ما فايت سامعهم. يعني يا كنتي ديجا قريتي وغادي دير باك ليبر، ولا هادشي يعني غادي يذكرك، ولا ديجا قريتي هادشي في القسم ودابا باغي تزيد تثبت المعارف ديالك. داكشي علاش وتا لا ما كنتيش يعني جامي شفتي هادشي، نحاول نعطي داكشي يعني بشكل مفهوم وواضح. كما قلنا كنعتمد على العنوان بشكل كبير، لان لا فهمناه كنفهموا منه. عندنا استهلاك الماده العضويه وتدفق الطاقه، عندنا هنايا ماده عضويه وهنايا طاقه. بالنسبه للماده العضويه كتكون على ثلاثه الاشكال: يا اما سكريات، يا اما دهنيات، يا اما بروتينات. بالنسبه للفرق ما بين السكريات والدهنيات والبروتينات، ان السكريات سريعه، يعني كتنحلل كتفكك بطريقه سريعه في وقت وجيز، وعندها طاقه مهمه، طاقه كبيره. بالنسبه للدهنيات والبروتينات هما يعني كيكونوا في فتره كياخذوا فتره كبيره. يعني الدهنيات والبروتينات يقدروا ياخذوا مده طويله، بينما السكريات كما غادي نشوفوا يعني في اول مرحله ديال الانحلال ديالهم كيبداو يعطيونا الطاقه. اما الدهنيات والبروتينات لا، كتخصهم مده طويله يعني بطيئه، وفي نفس الوقت عندهم طاقه ضعيفه. يعني ما نعتمدوش عليهم في الطاقه، كيعطيونا واحد الطاقه اللي صغيره بزاف. قلنا استهلاك الماده العضويه وتدفق الطاقه، يعني من الماده العضويه كتنخرجوا واحد الطاقه، داك الطاقه كتخرج لنا على شكل ديال ATP. هذا الATP هذا منين كنجيبوه بطبيعه الحال من مجموعه ديال واحد التفاعلات. يعني كيكونوا عندنا تفاعلات من هنا لهنا باش كنحصلوا على طاقه. السكريات كتخضع لواحد المجموعه ديال التفاعلات باش كتعطينا طاقه. الان السكريات، اول مرحله كتخضع لها السكريات هي الانحلال. وبالنسبه في الدرس غادي نقراو الجليكوز اللي الصيغه الكيميائيه ديالو هي C6H12O6. المرحله الاولى اللي عندنا من بعد ما كيدخلنا الجليكوز يعني للخليه هي انحلال الجليكوز، وتتم على مستوى الجبلة الشفافة. شنو هي هذه الجبلة الشفافة؟ الجبلة الشفافة هي واحد السيتوبلازم ديال الخلية بدون نواة، السيتوبلازم ديال الخلية بدون نواة. إذن انحلال الجليكوز هو مجموعة من التفاعلات تتم على مستوى الجبلة الشفافة. يقدر مثلا نقول لك عرف لي شنو هو انحلال الجليكوز. انحلال الجليكوز هو مجموعة من التفاعلات تتم داخل الخلية على مستوى الجبلة الشفافة، تنتج عن نواتج. هنا هما اللي غادي نشوفوهم، عاد نعطيو التعريف العام. بالنسبة لانحلال الجليكوز كينحل على شكل تفاعل. اش كيوقع لنا في داك التفاعل؟ كيكون عندنا الجليكوز اللي هو C6H12O6 وكيتحول لنا جزيئتين حمض البيروفيك اللي هي جوج CH3COCOOH. كيفاش مشينا من هذه المرحلة لهذه المرحلة؟
في اثناء تفكك الجليكوز او انحلال الجليكوز طرحنا واحد جوج جزيئات ديال الاي تي بي. كيفاش؟ حنا غادي نشوفوا كيفاش. وطرحنا واحد جوج ديال جزيئتين ديال النواقل المختزله ان ادي اش بلس. كيفاش وقع لنا هادشي كيفاش غادي يوقع؟ كتاكسد لنا جزيئه الجليكوز وكينتج عليها تكون جزيئتين حامض بيروفيك مصحوبه باش بجوج اي تي بي ها هي وجوج ان ا دي اش بلس. كيفاش كيوقع لنا هادشي؟ عن طريق ازاله الهيدروجين من مركب ثلاثي كربون غليسيل الديد الناتج عن هذا الجليكوز. هادشي كامل ما نديرو به، هادشي كامل اللي قلت دابا غير غادي يمشي مشتقل. قلنا انحلال الجليكوز شنو عندنا؟ كيكون في الاول الجليكوز كيعطينا جزيئتين حمض بيروفيك مصحوبه بجوج ديال الاي تي بي وجوج ديال ان ا دي اش بلس. والمعادله ديال انحلال الجليكوز هي سي 6 اش 12 او 6 زائد جوج ا دي بي زائد بي اي. هاد الا دي بي زائد بي اي هي اللي كتعطينا الا تي بي زائد جوج ان ا دي بلس. هاد جوج ان ا دي بلس هي اللي كتعطينا الان ا دي اش بلس وزائد جزيئتين ديال الحمض ديال بيروفيك. يعني هادو النواتج وهادو المتفاعلات. نعاودو حيت خربقتها بزائد زائد زائد. قلنا عندنا الجليكوز اللي هو سي 6 اش 12 او 6 زائد جوج ا دي بي زائد بي اي زائد جوج ان ا دي اش نعطينا جزيئتين حمض بيروفيك اللي هي جوج سي اش 3 سي او سي او اش زائد جوج ا تي بي زائد جوج ان ا دي اش بلس. لحد الان كلشي واضح. اول مرحله كما قلنا المرحله الاولى والاساسيه يعني لانتاج الطاقه هي انحلال الجليكوز. شنو عطاتنا هاد انحلال الجليكوز؟ عطانا جزيئتين ديال الاي تي بي وجزيئتين ديال ان ا دي اش بلس. مع العلم ان الان ا دي اش بلس براسها راه هي على شكل طاقه، ولكن حتى التالي عاد غادي نشوفوا واش غادي تعطينا الطاقه ولا ما غاديش تعطينا الطاقه. كيفاش غادي نشوفوا واش تعطينا الطاقه ولا ما غاديش تعطينا الطاقه؟ الا كان عندنا حمض البيروفيك في وسط حي هوائي غادي تعطينا الطاقه. كان عندنا في وسط حي لا هوائي غادي تبقى هكاك. يعني علاش؟ حيت في وسط حي هوائي كنمشيو لواحد العمليه كتسمى التنفس الخلوي وكيمشي في وسط الخليه بالضبط على مستوى الميتوكوندري. الحي الهوائي كيكون عندنا واحد العمليه كتسمى التخمر وتتم على مستوى الجبله الشفافه. جو بونس التالي ما بانش غادي نعاود. قلنا بعد ما كنحصلوا على جزيئتين ديال حامض البيروفيك يا اما يكون عندنا وسط حي هوائي ولا وسط حي لا هوائي. شنو معنى حي هوائي حي لا هوائي؟ حي هوائي هو وجود اكسجين. حي لا هوائي هو وسط لا يتوفر بدون او لا يتوفر على اكسجين. بدون اكسجين هو حي لا هوائي وبالاكسجين هو حي هوائي. قلنا اذا كان الوسط حي هوائي كنمشيو لعمليه التنفس الخلوي وعمليه التنفس الخلوي تتم على مستوى الميتوكوندري. ولا كان عندنا وسط حي لا هوائي كنمشيو لعمليه التخمر وتتم كتبقى في الجبله الشفافه. يعني كخلاصه خفيفه ظريفه قلنا عندنا استهلاك الماده العضويه على شكل سكريات لانها سريعه وكتعطينا طاقه مهمه. السكريات مثلناها في الجليكوز اللي هو سي 6 اش 12 او 6. المرحله الاولى اللي كيخضع عليها الجليكوز هي انحلال الجليكوز اللي كتم على الجبله الشفافه وكتنتج لنا جزيئتين من حامض البيروفيك. ساهل، ها انت داكشي اللي شفنا في الاطر المرجعيه حنا وصلنا له بدينا نوصلوا له. لكن لك شنو هو انحلال الجليكوز؟ غادي تقول لهم انحلال الجليكوز هو مجموعه من التفاعلات تتم بالجبله الشفافه لتنتج على جزيئتين حامض بيروفيك. فهمنا ولا ما فهمناش؟ يعني باينه. نعاودوا تعريف انحلال الجليكوز. انحلال الجليكوز هو مجموعه من التفاعلات تتم على مستوى الجبله الشفافه تتجلى في انحلال جزيئة الجليكوز أو أكسدة جزيئة الجليكوز وينتج عنها تكون جزيئتين من حمض البيروفيك مصحوبة بجوج أ تي بي وجوج ان ا دي اش. صافي لحد الآن كلشي واضح. قلنا نعامات فاش كيخرج لنا حمض البيروفيك إلا كان عندنا وسط حي هوائي يعني كاين فيه أكسجين كنمشيو لعملية التنفس الخلوي على مستوى الميتوكوندري. احنا غادي نشوف شنو هو الميتوكوندري. ما كانش عندنا أكسجين وسط حي لا هوائي كنمشيو لعملية التخمر على مستوى الجبلة الشفافة. لحد الآن كل شيء باين. بالنسبة لمرحلة انحلال الجليكوز هي مرحلة مشتركة ما بين التنفس والتخمر. يعني من بعد هذه المرحلة هذه عاد التنفس والتخمر. يعني أن
انحلال الجليكوز هو مرحله مشتركه ما بين التنفس والتخمر ولا تحتاج لاكسجين. حتى من بعد انحلال الجليكوز هو اللي كنشوفوا الاهميه ديال تواجد الاكسجين. يعني الا كان متواجد راه حنا في وسط حي هوائي غادي نمشيو عمليه التنفس، كان غير متواجد راه حنا في وسط حي لا هوائي غادي نمشيو لعمليه التخمر. هو كما قلنا مرحله مشتركه ما بين التنفس والتخمر. اذا كما قلنا من بعد هدم او انحلال الجليكوز كيبقاو لنا جزيئتين ديال حمض البيروفيك اللي هو جوج CH3 COCOOH. قال لك اسيدي يتم الهدم الكلي لجزيئتي حمض البيروفيك تنتقل الى الميتوكوندري. وفاش كيدخلنا حمض البيروفيك الميتوكوندري كيتم الهدم ديالو كليا. يعني خصنا دابا نعرفوا شنو هو هذا الميتوكوندري وشنو الدور ديالو الميتوكوندري في الهدم ديال الكلي ديال جزيئات حمض البيروفيك. غنخليكم مع البنيه ديال الميتوكوندري نتعرفوا عليها وندوزو من بعد الحاجه اخرى. اذا دابا غادي نشوفوا بنيه الميتوكوندري. كما كنشوفوا في الصوره عندنا توضح ميتوكوندري 3D ثلاثي الابعاد. كما كنشوفوا عندنا هنايا واحد الشكل اللي هو بلون شفاف، هذا كيتسمى الغشاء الخارجي للميتوكوندري. عندنا واحد الشكل اللي بلون وردي او بنفسجي كيتسمى الغشاء الداخلي للميتوكوندري. كما كنلاحظوا كاينه هنا واحد الفجوه بيناتهم، هذه الفجوه كتسمى الحيز البيغشائي او هذا الفراغ هو حيز بيغشائي، يعني ما بين الغشاءين، الغشاء الخارجي والغشاء الداخلي. كنشوف واحد اللون ازرق هنايا، اللون الازرق هو ما يسمى بالماتريس. بالنسبه لهاد السنينات اللي داخلين لداخل كيتسموا بالاعراف. يعني هذا هو مكونات او فوق بنيه الميتوكوندري. دابا غادي ندوزو نشوفوا الاسماء كاملين ديال الميتوكوندري. كما كنشوفوا عندنا واحد اللي كان بلون شفاف هو الغشاء الخارجي، عندنا جوج اللي كان بلون بنفسجي هو الغشاء الداخلي، عندنا ثلاثة اللي كان بلون ازرق هو الماتريس، عندنا 4 اللي كان داخل حتى هو في الجدار الداخلي كيتسموا العرف، عندنا الحيز البيغشائي هو داك الفراغ اللي عندنا ما بين الجدار الخارجي والجدار الداخلي او الغشاء الداخلي والغشاء الخارجي. من بعد ما شفنا البنيه ديال الميتوكوندري غادي ندوزو لاول مرحله اللي كتتم على مستوى الماتريس. هذه المرحله هذه كتكون في عمليه التنفس، هي المرحله الاولى. يعني من بعد ما شفنا بنيه وفوق بنيه الميتوكوندري غنشوفوا شنو كيوقع لنا في الميتوكوندري. اول حاجه كتوقع بعد ما كيدخلنا حمض البيروفيك الميتوكوندري هي كيتهدم وكيتشكل الاسيتيل كو انزيم عندنا هدم حمض البيروفيك وتشكل اسيتيل كو انزيم بفعل نشاط انزيمي. كيدخل واحد كيفاش كيدير التشكل، كيدخل واحد الانزيم سميتو اش كو كيكون متواجد هذا الانزيم هذا في وسط الماتريس. كيدخل شنو كيدير لنا؟ كتكون عندنا جزيئتين ديال حمض البيروفيك CH3 COOH كتحول لنا الاسيتيل كو انزيم شنو وقع التغير اللي وقع؟ تحيدات لنا واحد CO H. هاد CO2 طرحات على شكل ثنائي اكسيد الكربون هنايا، واسيتيل كو انزيم كيفاش دارت تتشكل بقات لنا CH3 CO ودخلت عليها COA وتشكلنا اسيتيل كو انزيم يعني كلشي باين. علاش كيوقع هذا التفاعل هذا؟ علاش شنو الدور ديالو؟ هذا اول تفاعل كيوقع في وسط الميتوكوندري في وسط الماتريس بالضبط، كيتسمى تفاعل هدم حمض البيروفيك، والغايه منه هو كيمهد لنا لدوره كريبس. هذا التفاعل هذا كيتم تمهيدا لدوره كريبس او للمرحله الثانيه. دابا غادي نمشيو نشوفوا شنو كيوقع في دوره كريبس. بالنسبه لهاد هادشي كامل غادي نشرحو بعجاله. الوغ دخلنا سيدي الماتريس باش نديرو دوره كريبس. في الماتريس كنلقاو واحد الجزيئه سميتها السيكات. داك السيكات هي اللي كتقوم بهاد الدور كامل ديال دوره كريبس. هادشي
كامل لحد الان راه حنا مازال ما شفناش تدخل الاكسجين، هادشي كامل تنفس ومازال ما شفناش تدخل الاكسجين. ها انا غادي نقول لكم فوقاش نشوفوا تدخل الاكسجين. قلنا عندنا اسيتيل كو انزيم ا، هاد السي او ا غادي تمشي بحالها تسالى الدور ديالها، حيت هي غير كتمهد لنا لتشكل دورة كريبس، وغادي تخرج وغادي ترجع بحالها. شنو وقع لنا؟ سي 4 زدنا عليها جوج ديال جزيئات الكربون اللي كاينه في هاد سي اش 3 سي او، هي هادي ولاتنا سي 6. باش نتحولوا من سي 6 لسي 5 طرحنا سي او 2 ومعاه ان ا دي اش اش بلس، ومن سي 5 لسي 4 طرحنا كربون عاوتاني على شكل سي او 2 ومعاه ان ا دي اش اش بلس. من سي 4 لسي 4 طرحنا ا تي بي، ومن سي 4 لسي 4 طرحنا ان ا دي اش اف ا دي اش عفوا اف ا دي اش 2. عاوتاني من سي 4 لسي 4 طرحنا ان ا دي اش اش بلس وحده. بالنسبه لهذا الشيء كامل راه ديال دوره كريبس ديال جزيئه وحده ديال اسيتيل كو انزيم ا، وحنا عندنا مع العلم جوج جزيئات ديال الاسيتيل ديال الحمض البيروفيك اللي غادي يعطيونا جوج جزيئات ديال الاسيتيل كو انزيم ا، وهادشي كامل بالتالي غادي تضرب في جوج. علاش نضربو في جوج دابا نعرفوا علاش. من بعد هادشي شنو كيوقع لنا اسيدي؟ شنو وقع لنا من بعد هادشي كامل؟ عندنا عدد كبير من النواقل المختزله اللي هي هادي، هاد الاف ا دي اش 2 والان ا دي اش بلس. يعني لحد الان يلا عندنا جوج جزيئات الا تي بي بالنسبه لكل اسيتيل كو انزيم ا عنده وحده، وبالنسبه للنواقل المختزله عندنا بزاف. الا جينا نجمعهم بجوج غادي نلقاو 8، يعني 8 ما بين الان ا دي اش والاف ا دي اش. شنو غادي نديروا بهاد النواقل المختزله؟ هاد النواقل المختزله هنا كيتجلى دور الاكسجين. هنايا كنمشيو لواحد المرحله كتسمى السلسله التنفسيه، هي اللي كتستخرج لنا من الان ا دي اش اش بلس والاف ا دي اش 2 طاقه على شكل اتم. من بعد ما نمشيو للسلسله التنفسيه غادي نشوفوا يعني النتائج او النواتج ديال دورة كريبس. هاد النواتج ديال دورة كريبس كتجلى في سي او 2 والا تي بي والاف ا دي اش 2 والان ا دي اش اش بلس. لحد الان سي او 2 عرفناه كيفاش جا، قلنا تطرح على شكل داك الجزيئات الكربون طرحت على شكل سي او 2. ا تي بي ما عرفناش كيفاش جا، والاف ا دي اش 2 ما عرفناهاش كيفاش جات، والان ا دي اش اش بلس ما عرفناهاش كيفاش جات. داكشي علاش غادي نمشيو نشوفوا التفاعلات الاساسيه لدورة كريبس. التفاعلات الاساسيه لدورة كريبس هي كيفاش شكلنا هذه وكيفاش شكلنا هذه وكيفاش شكلت لنا هذه. لحد الان كنظن كلشي واضح. بالنسبه لهاد الجوج كيفاش تشكلوا كيتسمى باختزال النواقل، عمليه الاختزال. هذا اختزال النواقل شنو هي؟ كيكون عندنا واحد الجزيئه ديال ان ا دي بلس زائد جوج بروتونات زائد جوج الكترونات. اش كتعطينا؟ كتعطينا ان ا دي اش اش بلس، والاف ا دي بلس زائد ولا الاف ا دي زائد جوج بروتونات زائد جوج الكترونات كتعطينا اف ا دي اش 2. هاد العمليه هادي كتسمى بعمليه الاختزال. دابا عرفنا كيفاش جبنا ان ا دي اش اش بلس وكيفاش جبنا اف ا دي اش 2. دابا بقات لنا الا تي بي. الا تي بي كنجيبوها من ا دي بي زائد بي اي. اش كتعطينا؟ كتعطينا ا تي بي. اش كتسمى هاد العمليه هادي؟ كتسمى فسفره. الا سمعتي وجود فسفره يعني ا دي بي زائد بي اي كتعطينا ا تي بي. سمعتي الاختزال هي هذه الان ا دي اش ولا الان ا دي بلس زائد جوج اش بلس زائد جوج الكترون كتعطينا ان ا دي اش ان ا هنا راني غلط ان ا دي اش اش بلس. يعني لحد الان كلشي واضح. دابا غادي نشوفوا واحد خلاصه خفيفه على دوره كريبس. الا سولونا شنو هي دوره كريبس، دوره كريبس ماشي كلابس.
انعماس دورة كريبس هي سلسلة من التفاعلات قصدها الهدم الكلي لشق الأسيتيل على مستوى ماتريس الميتوكوندري. هادشي كامل طرنا في الماتريس كامل طرنا في الماتريس لحد الآن كل شيء مزيان. من بعد عندنا المرحلة الأخيرة. بعد هادشي غادي ندوزو للمرحلة الأخيرة. هاد المرحلة الأخيرة قبل ما ندوزو لها غادي نشوفو واحد الخلاصة. خليو المرحلة الأخيرة البلاتي. هاد الخلاصة اش كتقول ان انحلال الجليكوز كيتمنى على مستوى الجبلة الشفافة. هادشي ماشي يعني راني كاتب باختصارات وكنعتذر على هاد الكتابة مخربقة حيت الزربة. وعلاش كنكتب كنجي نشرح باش ما يكونش الفيديو طويل كنفضل انني نكتب وعاد نبدا نشرح. انحلال الجليكوز على مستوى الجبلة الشفافة هذه هي اول مرحله طرات. من بعد شنو كيعطينا جوج جزيئات ديال حمض البيروفيك. هاد جوج جزيئات حمض البيروفيك اش كيوقع ليها؟ كتوقع ليها كيدخل الكوانزيم ا وكتولي لنا اسيتيل كوانزيم ا. من بعد تشكل الاسيتيل كوانزيم ا كنمشيو لدوره كريبس. دوره كريبس كيوقع فيها الهدم كلي لهاد الاسيتيل كوانزيم. من بعد هاد الهدم الكلي كيخرجوا لنا واحد النواتج. هاد النواتج شنو هي عباره عن نواقل مختزله اللي هي ال NADH+, ال FADH2 و CO2 وال ATP. هادو هما داك النواتج ديال دورة كريبس. شنو غادي ناخدو حنا من هاد النواتج كامله؟ هي ال NADH+, وال FADH2. هنا غادي ندوزو للمرحله الاخيره اللي ضربنا عليها قبيله واللي كتتم في الغشاء الداخلي للميتوكوندري. يعني ما غاديش نبقاو في الماتريس، غادي نمشيو للغشاء الداخلي للميتوكوندري وغادي نبداو في عمليه تصفر المؤكسد.